بلا رجيلات، وراه الحمد، هذه راه الدنيا، حنا في الدنيا وحنا في هاد الدنيا دار ابتلاءات. فالانسان يدير الخير، دير الخير قد ما قدرتي دير الخير ديرو، قد ما قدرتي دير الخير ديرو. راه انا غير من العائلة ديالي هاد السيمانة هادي فقدت ثلاثة ديال النساء من الاسرة ديالي، ثلاثة من العائلة ديالي، ثلاثة العيالات من العائلة ديالي من هاد السيمانة هادي، خلال هاد السيمانة. يعني راه الانسان ما غيدي معاه ولا شيء في الدنيا، والله غدي معاك غير اللي نفقتي واللي صدقتي واللي فرحتي هاد الناس، والله الذي لا اله غيره. الله. فالله يجازيكم بخير. بغينا واحد الشاب ولا شابه، شي واحد ولا واحد ولا وحده يدير واحد الاسد يفرح هاد السيد، يفرح هاد السيد بواحد الاسد. الله يجازيكم بخير، يضغط على الشاشة ديالو ويصيفطوا ليه واحد ولا وحده، واحد المؤمن ولا واحد المؤمنة يدير هاد الاسد ويصيفطوا لهاد السيد يفرحوا به. نطلبوا الله تعالى يفرحوا بجنه النعيم، ويفرحوا في الصحيحة ديالو، ويبعد عليه شر الخلق، ويبارك ليه في الصحة ديالو، ويمتعوا وان يلبسه لباس العافية. بغينا شي اخت ولا اخ يدير واحد الاسد يفرح هذا السيد هذا، حتى هو راه عنده وليداتو وعنده المراة ديالو مسكينه هي اللي كتضرب تماره وكتكرفص، كان مسكين هو اللي هز الحمل، هو اللي هز الثقل، هو اللي كيخدم هو، ولكن للاسف الشديد يعني ابتلي انه تقطعوا ليه رجليه بجوج. لا اله الا الله محمد رسول الله. فما كرهناش واحد الاخ ولا واحد الاخت يدير واحد الافتتاح بواحد الاسد، يفتتح لنا بواحد الاسد لهذا السيد يفرحو. نطلب الله تعالى يفرحك في وليداتك ويفرحك في صحيحتك، كون هذا اللي غيدير هذا الاسد. عاود لنا اخويا، عاود الحال الله يجزيك. اخويا قلت لك كثر risqué، والله كثر risqué. وكان واحد النهار فيه الشتا بزاف، وكان فوسفات، train ديال الفوسفات تيدخل المرسى، تندوز تيدخل على باربعة. كانت واحد الشاطئه سميتها Golden Key. انا الوقت اللي ال train جاي، ال train تيمشي غير شوية ديال الفوسفات خارجيو. الوقت اللي كنت شفت واحد بونير باش نهبط على الدرجة اليسريه، زلقات ليا مع داك المزرار وداك الشيء، زلقات ليا مشات ليا رجلي، هادي تقطعت sur place. وهادي تم بعد عام، بعدا واحد الصديق ديالي كان معايا هو اللي عتقني، هو اللي جرني من تحت ال train، اما كنت نمشي كلي. لا حول ولا الحمد لله. وكنتي قبل كنتي خدام، فاش كنتي خدام قبل؟ خدام في واحد الشركة ديال nettoyage. لا. المهم الاخوان، انتم كتشوفوا راه الحال يغنيكم عن السؤال، انتم كتشوفوا كلشي قدام عينيكم. الا اللي يقدر يساعد يساعد، حنا ما كرهناش شي واحد يبدا لنا باسد هذا اللقاء هذا، شي واحد يبدا لنا باسد في هذا اللقاء، يضغط على الشاشة ديالو ويصيفطوا ليه. بغينا واحد ولا وحده يبدا بواحد الاسد يفرح هذا السيد. وحنا في هذا الشهر العظيم وحنا مقبلين على شهر رمضان، انك تفرح هذا السيد هذا راه شي حاجة ما عندهاش ثمن. ودابا حاليا بغينا شي واحد ولا وحده يفتتح لنا هذا اللقاء هذا باسد، واحد الاخت ولا اخ دير هذا الاسد يفرح هذا السيد هذا. طلبوا الله تعالى يبارك لك في صحتك ويسر امرك وينور طريقك يا رب العالمين. بغينا واحد الاخ ولا واحد الاخت يدير هذا الاسد يفرح هذا السيد هذا لوجه الله تعالى. الا كان شي واحد يبدا لنا هذا اللقاء هذا من غير اسد، اللي يقدر يساعد باي حاجة يساعد، يعني اللي يقدر يعاون باي حاجة يعاون. شكرا اختي خوفه، بارك الله فيك. نعاونوا هذا السيد هذا، نوصلوا لديك 100,000 نقطة. الله يجازيكم بخير. غادي نديروا 100,000 نقطة كل نهار نطلعوا واحد باش ما يبقاش الامر ثقيل وكل شيء يتعاون. حنا نعاون كل نهار، نعاونوا كل نهار، نعاونوا حاله باش، لان الحالات كثيرة ما يمكنش نعاونوا كل شيء، ولكن نفرقوا داك الشيء ان شاء الله باش كل شيء نتعاون ان شاء الله باذن الله. الله يسر اموركم يا رب. حنا ما كرهناش اسد، كل شيء طالب اسد، ولكن ان شاء الله خير. الله يسر اموركم كاملين، الله يفتح لكم بيبان الخير كاملين. قال لي دعمني بشي حاجة الله يجعل لي بميزان حسناته. الله يعطيكم صحيحتكم، الله يحفظ لكم وليداتكم. يا ربي امين. يلا الاخوان، راه الفرصة راه قدامكم. انا يعني صراحة ما كرهناش كلشي يتعاون. قدرت انا غندير المساهمة ديالي، ها هي انا صيفط المساهمة ديالي. وبغيت كلشي يساهم ولو بهذه الحوته هذه. انا بدينا لكم هذا الافتتاح هذا، نبغي كلشي يدير هذه الحوته هذه يتعاون بها. حنا 16,000 واحد، كل يصيفط واحد الحوته اقل شيء كاع. انا افتتحتها مثلا، كل يدير واحد الحوته يلا لهذا السيد هذا. انا افتتحتها انا مثلا، انتم ديروا واحد الحوته لواحد مثلا، يعني راه 16,000 واحد تبارك الله، راه شحال من واحد غيكون. ها يا اسماء زيد، يلا زيد. شكرا خويا يوسف، زيد يلا. الله يحفظك. كل يصيفط الحوته ديالو. الله يسر اموركم، الله يحفظك. نتعاونوا مع هذا السيد هذا، نطلبوا الله تعالى يتقبل. الله يسلمك. يلا كل يصيفط اللي غيقدر عليه، نتعاونوا مع هذا السيد، الله يجازيكم بخير. نتعاونوا مع هذا السيد، تقبل الله منكم جميعا. نوصلوا ل 100,000 نقطة، دابا تقريبا 70,000 نقطة، غتبقى واحد 30,000 نقطة نتعاونوا فيها كاملين. الله يجازيكم بخير. شكرا مهدي، الله يجازيكم الله بخير. يسر اموركم، الله يجعل لكم في ميزان حسناتكم يا ربي، الله يفاجئ همكم في هذا الشهر الغفران يا ربي، والله يفتح لكم الباب الخير. والله اخويا الفقيه اللي عنده صحته يتهلا فيها، والله اللي عنده في صحته يحمد الله ويشكره الله. اللهم لك الحمد يا رب، اللهم لك الحمد. فعلا اللي عنده صحته يحمد الله، والله العظيم هذا السيد دابا راه ما كرهش. الله يحفظك. شكرا اخويا، شكرا. يسلمك. شكرا. فرحوا هذا السيد، والله الا ربي ما خيبكمش. فرحوا هذا السيد، الله يفرحكم بجنات الله. بارك الله فيك. الله يحفظك، الله يحفظك. خويا ال live راه ديالك، تكلم كيف ما بغيتي. الله يحفظكم يا رب. ال live راه ديالك. شكرا خويا نبيل. عارف خويا، عارف، عارف. الله يحفظك خويا. شكرا لكم جميعا. كل يدير المساهمة ديالو. الله اسمحوا لي يا خويا الفقيه لا طيب عليكم ولا شي حاجة. الاخوان قبل ما تصيفط شي مساهمة ضغط على الشاشة ديالو هو، انا ما تصيفط ليا والو، انا ما تصيفط ليا حتى حاجة. ضغطوا على الشاشة ديالو وصيفطوا ليه، الله يجازيكم بخير. اما انا ما تصيفطوا لي حتى شي حاجة، انا صيفطوا ليه هو. انا حنا بغينا نتعاونوا معاه هو، حنا معاونين مع هذا السيد. خويا لك الكلمة وتواصل مع الناس كما بغيت. الله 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 يسلمكم. الله الله الله. خويا اشرف، خويا اشرف المليونير، تحياتي لك خويا. الله يتقبل منك يا خويا اشرف، الله يتقبل منك يا خويا اشرف، الله يتقبل منك يا خويا اشرف. هذا اشرف راه داعم ديالي دائما، كل نهار كيدخل يدعم، كل نهار يدخل يدعم. الله يسلمك. ورجل طيب ورجل خير، نسال الله تعالى يبارك فيه ويبارك له في والديه ويبارك له في صحته ويبارك له في عمره ويتقبل منه ويجعل هذا الاسد اللي عطاه الله يجعل من كل ضيق. الله يفرج. سعاد اختي بارك الله فيك، الله يتقبل منك، الله يحفظك، الله تعالى يجعل لك من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا يا رب العالمين. الله يجعل لك من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. كيف ما غتوقف مع هذا السيد الله يحفظك، الله تعالى بعد الفرقة. اللهم امين. يلا تعاونوا مع هذا السيد هذا، وحنا في هذا الشهر العظيم. والله تعالى يفرح بمساهمتكم مع هذا الرجل اللي مسكين باغي يخدم ولكن ما قدرش، رجيلاته تفقدوا بجوج، ما عنده وليدات وثلاثة الوليدات، عنده مسكين المراة كضرب تماره، وهو مسكين بغى يخرج يخدم، بغى تا هو يدير رجيلات ديال الاصطناعي للقبور. بغينا نتعاونوا معاه كاملين في هذه الليلة المباركة، نخليوها ليلة متورخه، نخليوها ليلة متورخه. حنا ما كرهناش نزيدوا نتعاونوا مع هذا السيد. شكون يجي يصيفط شي اسد اخر من غير هذا الاخ ايوب، الاخ اشرف عادل؟ شكرا خويا عادل. ميزون طالبي، شكرا، شكرا لكم. شكرا، شكرا لكم، شكرا. الله يتقبل منكم جميعا يا ربي، ويصلح احوالكم ويبارك فيكم وينور طريقكم يا رب العالمين. يا رب، يا رب يتقبل منكم جميعا، يا رب يتقبل منكم جميعا. كل شيء باغي اسد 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 اسد، حنا بغينا ليه اسود ماشي غير اسد. حنا ما كرهناش الدخول. ان شاء الله باذن الله يكون خير، يكون خير، يكون خير ان شاء عم الله. باسي، الله يسر امورك خويا عم باسي، والله الله يفرج همك اخويا عم باسي. يا ربي يسر الامور يا ربي. بغينا شي اسد خور لهذا السي يوسف، شكون يدير شي اسد خور يفرحوا به؟ شكون يفرحوا بشي اسد خور؟ نطلبوا الله تعالى يبارك ليه في صحيحته وينور طريقه ويصلح وليداته ويبارك ليه في والديه. شكون يدير واحد الاسد خور لهذا السيد لله تعالى، يخلص في هذا العطاء، في هذا الانفاق، يخلص فيه العمل لله تعالى. شكون يدير هذا الاسد لوجه الله تعالى لهذا السيد في هذه الليلة العظيمة؟ يا ربي يسر ولا تعسر، يا ربي يا ربي يسر. ولا العطاء راه مفتوح، اللي يقدر يعطي اي حاجة يعطي، اللي يقدر يعطي اي حاجة يعطي. الله يتقبل منكم جميعا. يقدر يساهم باي حاجة يساهم. الله يجازيكم بخير. تفضل اخويا، الكلمة لك اخويا، الكلمة لك. الله اخويا الله اخويا الفقيه الا حشمت بالله وحق الله العظيم، الله يخلف عليهم والله يسر امورهم، الله العظيم الله يفاجئ همهم يا ربي. كل واحد لا دعمني بشي حاجة وريضه باي حاجة، الله يجعلها في ميزان حسناته، واللي عنده شي هم الله يفرجو عليه، الله يفاجئ همكم يا ربي كاملين في هذا العواشر. واللي عنده شي ميت الله يرحمه ليه ويجعله من اهل الجنة الفردوس اعلى، الله يفتح لكم بيبان الخير. يا ربي امين، يا ربي امين. تعاونوا الاخوة الله يرضي عليكم، تعاونوا الله يجازيكم بخير. اللي يقدر يساهم باي حاجة يساهم مع خونا يوسف، الله يجازيكم بخير والله يتقبل منكم يا رب العالمين. يقدر يساهم باي حاجة يساهم، بسيطة قليله ولا صغيرة ولا كثيرة، راه عند الله تعالى تلقاوها كبيرة ان شاء الله تعالى. اللي يقدر يساهم باي حاجة يساهم، بارك الله فيكم. بغينا نزيدو نتعاونوا معاه، الله يجازيكم بخير. اللي يقدر يساهم يساهم، بارك الله فيكم. الله يتقبل منكم جميعا، الله يتقبل منكم جميعا. اللي عطى شي حاجة الله تعالى يتقبلها منه يا رب العالمين. ها هو يوسف، الشاشة ديالو هي هذه، اللي يقدر يعاون يعاون، بارك الله فيكم. شكرا اختي فاتي، شكرا، بارك الله فيكم. شكرا اختي، الله يبارك فيك، بارك الله فيك. الله يجعلك ميزان حسناتك. الله يجازيكم بخير. عاود اخويا ذكرهم اخويا بالوضعيه ديالك باش الناس اللي دخلت. انا مزوج، عندي ثلاث وليدات، عندي بنيه ووليد تويمين في عمرهم 14 عام، وعندي وليد في عمره 16 عام كبير. نعم. وكاري ماشي الملك ديالي ولا كاري. نعم. خير. كاري ما بين الماء والضوء، الدار والماء والضوء 2200 درهم بالماء والضوء. مادام خدامه ب 2800 درهم وفلوس الدراري 900 درهم، قول 78000 ريال تقريبا. تنخلصوا الكرا وتتشد ديك 1500 راه عايشين بها الحمد لله على كل حال. إلا خاصك دواء تزوف بواطه ديال دوليبران ودوليبران والحمد لله. يا ربي ان شاء الله يكون خير، يكون خير ان شاء الله. نعم يكون خير اخويا. نطلبوا الله تعالى يسر، نطلبوا الله تعالى يوفق ناس هنايا يتعاونوا، الله يجازيكم بخير. راه اي واحد الناس اللي غيساهموا مع هذا السيد راه غادي يوفقهم الله تعالى. راه الناس اللي غادي يساهموا بالقليل وبالكثير غادي يوفقك الله تعالى، راك غتساهم، ما وفقكش الله ما غتساهمش. يعني ولو بالقليل ولا تحترم من المعروف. شكرا اختي اسماء، شكرا اختي اسماء، الله يجازيكم بخير. شكرا لكم جميعا، شكرا لكم جميعا. اللي يقدر يساعد يساعد، الله يجازيكم بخير. بارك الله فيكم كاع الناس يساهموا، بارك الله فيكم، الله يتقبل منكم جميعا، الله يتقبل منكم جميعا. الاخ راه فقد رجليه بجوج، وحاليا كان خدام، دابا الان فقد رجليه بجوج. دابا مسكين الزوجة ديالو هي اللي كتضرب تماره، عنده ثلاثة الوليدات، عنده مصروف، عنده مسكين بغى يدير دوك الجوج رجيلات باش يرجع يخدم. اللي يقدر يساعد يساعد، وهذا اجر كبير عند الله تعالى، انك تعاون خوك من واحد، تهز يعني تخرج خوك من واحد الضيق. نفس عن مؤمن كربة من كرب يوم الدنيا، نفس الله عليه كربة من كرب يوم الآخرة. فاللي يقدر يساعد يساعد، الله يتقبل منكم. اللي يقدر يعاون يضغط على الشاشة ديالو ويصيفطها ليه هو مباشرة، وعاونوه، والله تعالى ما غاديش يحرمكم إن شاء الله من أي حاجة. اطلبوا الله تعالى أن يحرم وجهكم على النار، اطلبوا الله تعالى يتقبل منكم ويجعل ما تنفقونه في موازين حسناتكم. تفضلوا الإخوة، يساعد يساعد، بارك الله فيكم. الله يتقبل منكم جميعا، بارك الله فيكم. الله يتقبل منكم جميعا. على أي حال نكملوا لي ديك 200,000 الإخوان، نزيدوا نكملوا لي ديك 200,000 على الأقل، ديك 200,000 الله يجازيكم بخير، نكملوا لي هذيك 200,000 الله يتقبل منكم. حنا درنا 100,000، نكملوا لي ديك 200,000، بارك الله فيكم، الله يجازيكم بخير. وإن شاء الله بإذن الله مازال تطلع معنا إن شاء الله مرات ومرات إن شاء الله بإذن الله. خويا فقيه، الله يسر امورك، الله يحفظك اخويا. مرحبا على الراس والعين خويا، والله يطلب الله تعالى يسر لك الامور اخويا، والله يشافيك ويعافيك، وحنا راه معاك ان شاء الله باذن الله. الله يحفظك خويا فقيه. مرحبا على الراس والعين. نزيدو نكملوا لي ديك 200,000 الاخوان، الله يجازيكم بخير.